أتذكر حكمة كانت معلقة في غرفتي وأنا طفلة: سوف تلاحقك خطيئتك دائما. لا تستطيع الفتاة أن تحب رجلا بكامل الاطمئنان سوى والدها. لا يوجد في العالم مثيل لحب الأم لطفلها، فحبها لا يعترف بالقوانين أو الشفقة، مما يجعلها تتجرأ على فعل أي شيء، فتسحق بدون رحمة كل ما يقف في طريقها. تزوج وأنت في عمر صغير، لأنك إذا كبرت في السن ستكون أكثر عقلا، والإنسان العاقل لا يتزوج. إن الإنسان اضطر لاختراع العمل ليهرب من أفكاره. لم أتمنى الانتصار على أحد، فقد تعلمت منذ زمن طويل أن الانتصار الحقيقي هو ألا نؤذي مشاعر من نحب. الآثام القديمة لها ذيول طويلة. كل قاتل كان غالبا في يوم ما صديقا قديما لأحد. لا تتوقف حتى تنجح، في النهاية لا بد من أن تنجح. العادة شيء عجيب لا يعرف الناس أنهم يملكونه. أكثر ما قد يحدث لك من الأمور حظا في الحياة هي أن يكون لك طفولة سعيدة. بغض النظر عن الطرف الذي يقف فيه المرء، فإن عليه مواجهة الحقائق. الحمد لله أني امرأة، كي لا أضطر للزواج من امرأة أخرى والعيش معها تحت سقف واحد. إن الزواج أمر خطير، ويجب ألا يقدم عليه الإنسان إلا بعد تفكير طويل، وبعد أن يتحقق من تشابه الميول والأمزجة. إن المحادثات دائما ما تكون خطيرة إذا كان عندك شيء تخفيه. قليلون منا يبدون على حقيقتهم. إن العشاق يتقاتلون دائما لأنهم لا يفهمون بعضهم بعضا، وبعد أن يأتي الوقت الذي يفهمون فيه بعضهم بعضا يكون الحب قد انتهى. إنها حقا حياة غريبة. الرجال لن يعاملوك بلطف إذا لم تكوني جميلة، والنساء لن يعاملنك بلطف إذا كنت كذلك أيضا. حبكات روايات البوليسية أهتدي إليها وأنا أغسل الصحون، لأن هذا العمل الغبي يدفعك بشكل لا إرادي للتفكير في القتل. النصيحة الجيدة غالبا ما يتم تجاهلها، لكن هذا ليس سببا في عدم إعطائها. إن الأحلام لا تلبث أن تتلاشى إذا صدمتك حقائق الحياة. يمكن للمرأة أن تكون ذكية جدا بكل ما يدور حول العالم، إلا مع الرجل الذي تحبه. حاولت التدخين مرارا فلم أجد ما يغريني بالمداومة عليه. إذا ضعفت النفس استسلمت للخرافة. ليس صحيحا ما يشاع بأن الأطفال ينسون بسهولة، فكثير من الناس يعيشون حياتهم وهم رهائن لأفكار انطبعت في أعماقهم منذ سنوات طفولتهم المبكرة. إحساس فظيع، وهو أن الحرب ليس بإمكانها حسم شيء، وأن الانتصار في حرب مشؤوم مثله مثل خسارتها. لا يستوعب المرء اللحظات ذات الأهمية الحقيقية في حياته إلا عندما يكون الأوان قد فات. السعداء فاشلون لأنهم على علاقة جيدة مع أنفسهم لدرجة تجعلهم لا يبالون. لا أعتقد أن الحاجة أم الاختراع، فالاختراع في رأيي ينبع مباشرة من الفراغ، وربما من الكسل أيضا، وغرضه أن يوفر المرء على نفسه الجهد.
أفضل زوج يمكن للمرأة أن تتزوجه هو عالم آثار، فكلما زاد عمرها زاد اهتمامه بها. الكلاب حكيمة، فهي تزحف إلى ركن هادئ وتلعق جراحها، ولا تنضم إلى العالم مجددا إلا عندما تستعيد كامل عافيتها. إذا تمسك المرء بمبادئه بصرامة أكثر من اللازم فلن يقابل أحدا. لا تفعل أي شيء بنفسك إذا كان من الممكن أن يقوم به الآخرون من أجلك. يمكن أن يكون الحب شيئا مخيفا للغاية، ولهذا السبب معظم قصص الحب الكبيرة ما هي إلا مآسٍ. إن الرحمة الزائدة كثيرا ما تؤدي إلى جرائم أخرى قاتلة لضحايا أبرياء كان من الممكن ألا يكونوا ضحايا إذا وضعت العدالة أولا والرحمة ثانيا. سؤال: متى تكذب المرأة؟ الإجابة: أحيانا على نفسها، وعادة على الرجل الذي تحبه، ودائما من أجل أطفالها. الرجل الضعيف في زاوية أكثر خطرا من رجل قوي. إذا وضعت رأسك في فم أسد فلا تشتكي يوما ما إذا حدث وقطعها. يظن الشباب أن كبار السن حمقى، لكن كبار السن يعرفون أن الشباب حمقى. كل النساء يعتبرن كل رجل يقابلنه إما زوجا محتملا لأنفسهن أو لأفضل صديقة لهن. يمكن لأي امرأة أن تخدع أي رجل بشرطين: إذا أرادت هي ذلك، وإذا كان الرجل يعشقها. أنت توافق، بل أنا متأكد أنك توافق على أن الجمال هو الشيء الوحيد الذي يستحق العيش من أجله. ستخدعك الزوجة إذا كنت لا تعرف الحلوى المفضلة لديها. اعلم أن الظالم لا يفلت من العقاب، لكن العقوبة تكون سرية في بعض الأحيان. إن الشجاعة هي القرار الذي يأخذه المرء لمواجهة كل ما هو غير متوقع. إنه لأمر مدهش في هذا العالم، كيف لا تسير الأمور على الإطلاق بالطريقة التي نتوقعها. إن الماضي هو أبو الحاضر. عندما يتصالح الرجل مع أي شخص تجده ودودا وشهما وشجاعا، ولكن عندما يقع في حالة حب حقيقية لا يسعه إلا أن يبدو مثل الخروف. قلب المرأة التي تحب يغفر الكثير من السقطات. لا تخبر أحدا أبدا بكل ما تعرفه، ولا حتى الشخص الذي تعرفه جيدا. لو الفيديو عجبك من فضلك شاركه مع حد بتحبه. ما تنساش تضغط على الإعجاب والجرس، ويا ريت تقول لي رأيك في الفيديو في التعليقات. وكمان ما تنساش الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أتمنى لك السعادة في الدنيا والآخرة، وأشوفك في فيديو جديد قريب إن شاء الله.